السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا. اليوم غادي نوجدوا الدجاج بالحامض مشوي في الفرن مرافق مع بطاطا وسلطه خفيفه. وخليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو باش تشوفوا طريقه التحضير. وفي التتبيله ديال الدجاج غادي نحتاجوا عصير نص حامضه، قشور نص حامضه، اكليل الجبل الصراحه ما عرفتش شنو سميتو بالمغربيه، والملح والبزار، شويه زيت العود. ويلا ندوزو نوجدوا الدجاج ديالنا. وبالنسبه للدجاج انا هنا اختاريت ندير في خيضات. بالنسبه لكم ممكن ديروا اي قطع ديال الدجاج كتفضلوا، والكميه كذلك كتبقى على حسب عدد افراد الاسره. غادي نزيدوا عليه الدجاج ديالي. بعد ما درت عليه التتبيله ديالو غادي ندخلو الثلاجه على الاقل ساعتين قبل المده الطهي، ومن الافضل انه يبقى ليله كامله. وهنا قبل ما ندخلو الثلاجه غادي نزيد عليه الثوم غبره. هنا الدجاج ديالي خرجته من الثلاجه من بعد ساعتين، دابا واجد باش ندخلو الفران. غادي نديرو في اللاطه هاد العطريه نحتفظوا بها، وغادي ندخلهم الفران اللي مسخن من قبل على درجه 200 لمده ساعه، ونتلاقاو من يوجد ان شاء الله. والمرافقه الدجاج ديالي بغيت ندير بطاطا في الفرن. ولتحضير هاد البطاطا غادي نحتاج، عندي هنا 3 البطاطات كبار قطعتهم بهاد الطريقه كيف ما كتشوفوا. والعطريه غادي نحتاج تحميره، ثوم غبره، الزعتر، البزار والملحه وشويه زيت الزيتون. وغادي ندخلها الفران مسخن من قبل على درجه 180 للمده ديال نص ساعه. من بعد نص ساعه خرجت الدجاج ديالي من الفران وغادي نسقيه بداكشي اللي بقى ليا من العطريه اللي رقدتو فيها. ونرجعو يكمل الطياب ديالو. وهنا غادي ندوز نوجد واحد السلطه اللي غادي نحتاج فيها حبه ديال الطماطم، حبه ديال لافوكا، حبه د الموتزاريلا، كنزيد عليها قطيره ديال الحامض. صافي ما كندير انا لا ملح لا والو. وهذا هو الشكل النهائي للطبق ديالي، كيجي لذيذ بزاف. ونتمنى انكم تجربوه ويعجبكم، وما تنساوش الاشتراك واعجاب وبارطاجيو الفيديو الى عجبكم بطبيعه الحال.